DZ Power يوسف، عجبك الحال يوسف؟ هذه هي. واش رايك عبدو؟ ويلك صاحبي، حرقوا علامة، ديرهم شاشف، شعلوهم. يا صاحبي واش قالوا يوسف؟ يوسف غير يضحك، ما فهمتش الا الضحكة positive ولا ضحكه مقلبه. يوسف ما لحقني والو بصح، نتسنى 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 ما لحقني والو. اخت اليهود يعيطولك انت، علاش يعيطولي اليهود؟ ميت بالضحك، ما بعت تليفون انا بصح في البلاد يوسف. سنيت سنيت سنيت، دوك كل سمانه نقول هاد السمانه ما لحقوا والو. رائد شر نلعبو دامين هنا. يوسف على بالو، يوسف على بالو بلي انا شر نلعبو دامين ولا واش قالوا يوسف؟ انا كان عندي سؤال، بنادم ميت هو دانا كاع ديما مغرب، تحية الجزائر، باين الفيلم صاحبي. هادي هي، كبسو بر كبسو بارطاجيو والله نضحكو مع خاوتنا. يوسف شر نلعبو دامين هناك، على بالك على بالك وانا على بالي. طلعني دون طلع خوتي لا قلبك، ما نشوفو شوية. واش راكم؟ نضاربو مع الناس خوتي، سير كيفاش ما نضاربوش اليوم، كونوا شوية خاوه خاوه. واش رايك؟ والله يا خو انا نخرج انا نسب دوكا، نخرج نسب كاع العباد، طيح دير فيهم واحد دوكا في عود ما دير اعلام، انا نقعد نمسح به الارض. علاش خو؟ واش كتحب مغرب؟ ما عندي ما عندي والو معاهم. طلعني من فضلك دوك نطلع خوتي، بارطاجيونا live وكبسونا live هذا، دوك نطلعوه شوية نشوفو نجيبو نشوفو des gens positifs تي libre. هاي والله تعجبني يوسف، سنيتك بصح ما بان والو. معليش شكام y a pas de souci. ولا واش قالوا l'équipe؟ تخرج هكذا يا خير ولا تخرج تمسح بهم المال؟ تريسبكتي les تريسبكتي الشعوب خير ولا تروح تبهدل روحك ويشوفوا فيك وناس طيح لك بيماك؟ ولا واش قالوا؟ تخرج في live هكذا الناس طيح لك بيماك، واحد يقول اختك، واحد يقول جاي لك للدار، واحد جاي لك بحجره، واحد جاي بخوه معاه. قعدوا هكذا خير خو. انتيك نقش كبير، معليش اختي ربي يحفظك. هذه هي l'équipe، اذا حبيت ترفد c'est ta vie. Merci beaucoup يوسف خويا، الله يحفظك يوسف. المهم انت كبس لي بك، انا كي تكبس لي انت هذاك هو الصح، كبس لي وخاطيك انت، الباقي كاع ليا انا ندبر راسي. انت ماشي تزيري، علاش ماشي تزيري؟ هذا وشنو ماشي علامة تاع الجزائر هذا اختي، هذا وشنو اختي، هذا وشنو ماشي علامة تاع بلادنا، هذا نجمه والهلال والجزائر هايلك، ماشي نجمه تاع واش حبيتي تزيري؟ لازم تلقاي ندير هذا علام في تواليت. واش حبيتي زعما؟ ميرسي يوسف. لا لا كبس لي بك يوسف، بصح ما بقى لك شو تهبل رايد. لا لا والله غنحنتيك قوسطوني بيان. كبس لي بك يوسف، الله كرمك عليه، والله يشتيك بلا ما نعرفك يا ما قلت ضاربنا بزاف. واش قالوا لك؟ C'est quoi la marque que tu portes؟ C'est Venom هادي، نلبس غير هادي دايو. كلام الحق يدير المشاكل، قولي وين نحصل على رجالي، انا تعبت وبحث. حوز برافو رائد دوني toujours là، والله ما نخليها لكش في قلبك. بزاف هاني نشوف فيك تكبس يوسف. نحن اخوة، واه c'est vrai خو، ما تعرف والو باغي تهدر وصاي. علاش نهدر وصاي اختي؟ علاش جبت لك علام تاع مغرب وعلام تاع الجزائر وانا قصر معاك؟ علاش قلت لك راح ندير لك محاضرة زعما ونبدا نحكي لك؟ تي كاين ناس تخرج جاي دير الاعلام في الارض وتمسح به الارض، انا درت علام فوق راسي، درت علام فوق قلبي. السلام عليكم يوسف، كبس يوسف كبس. نبداو نطلعو في خاوتنا نشوفو ريض. يا يما القوادة، يا يما القوادة، يا يما يا يما يا خو ريا يا راك عاملين تليفونك كيما انت رضا يا خو. اسمع يا خو، عندك واحد الشوشه ما تشرب شرب قهوة رضا يا خو، ما يفهم تليفونك كيما انت رضا يا خو. انا مليح، انا ما خسري والو لهنايا، نعشي مرفولي رضا، شو محبطيني كيما انت يا خو، نقعد كدا في الجزائر نبرونسي. لا راني مليح انا رضا، راني bien ما خصني والو. هادي هي. عليك لاباس بيا، لاباس بيا انا رضا الحمد لله، ما تشوفنيش لاباس بيا الحمد لله انا يا خو. علاش لازم نتاع الحمد لله، انا خير من الناس وقل من الناس الحمد لله يا ربي الحمد لله. انا فقير معليش يا اخو، ياك ما انا ما قلتلكش اعطيلي. عجبوني الدرابوات هذوك اللي راهم. ضربوات صغيورين علام دزاير كبير، هذه هي قدها، هو مغربي صغير نديرو علام صغير، وهناك حنا كبار نديرو علام كبير، هذه هي. هذيك كلمة تحبها، حنا كبار نديرو. كل واحد على حساب الإعلام، على حساب المساحة. هذيك كلمة تحبها. وشنو ريسبكتيو؟ انا والله غادي sérieux، دوكا تشوف les lives كاع مدايرين العلامات راه يمسحوا بهم الارض كدا. انا شوف، انا ما نكذبش عليك، انا بحال وانا نحارب في المرارة، ماني نحارب في الفرقة، بصح انا pour moi تاع الاعلام تحرق الاعلام وتمسح في الاعلام، انا pour moi سياحة، pour moi سياحة زعما. دوك انايا زعما انا تنحرق اعلام ولا نروح نسوق في الطواليت، واش من الفايدة عندي؟ شنو الفايدة؟ لا نقعد. بصح مليحة، بصح هكذا رضا. اسمع، انا contre كاع هادو اللي زعما صادق كنت ما عرفت الاعلام تاع الجزائر، لا انا contre. علاش يا اخو؟ انا normal. انا contre، انا ما عرفت ما اي شيء. ما حبيتش ندير غير هادو، دوك درنا الاعلام هكذا كبير، شريت كبير بالعاني ودرت على صغار بالعاني وما جبتكش رضا. كريم قال لك مسافة فرنسا، كريم يا كريم يا كريم، فرنسا جبتوها الحماية ودوكا جبتو السناغله بيحموكم، باهي الملك تاعكم يحميكم. كبس لي رضا، كبس يا رضا كبس. اسمع الكهلوش هذا كله، سمعت الفضيحة الكبرى، هذا الفضيحة الكبرى ولا ما سمعتهاش؟ واسمو هذاك اللي داوى الكهلوش يا واسمو راح لي اسمو les Algériens هما ما يقولوش على سمعوا الفضيحة، ما يقدروش يقولوا واسمو رائد، واسمو لا sérieux واسمو. والله ما انا عارفو كاع يا خو، قلت له بس بي انا جيت تطلع لك تقول لي والله ما انا عارفو. سيدي على مني وقول خرجت في القضية تاع سيدي قالك رضا. رضا يضرب لك، ايه رضا كي طلع مع رضا زعما تحب دير خوا خوا، يضرب لك كلش في ال zéro، تعاود طاب شغل كي يضرب بيبو. شوف كيما انت كنت عندي انا نقول لك عندك حرية التعبير. لا انا خويا حرية التعبير، انا jamais قلت لك عبر على رايك. تيزيدي ظهر انه استقبل عنده في منزله طارا طلي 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 وتعرف. اسمع غير كلا تخلطوا بيا sinon نتوجه لكم كلش، غير لا انا راني نكسر مع رائد، غادي نهضر على بلادنا، ما جبت عليكم ما والو. رائد قالك خصك تكسل رائد شوية، وكان يتلاقى بيا رضا يسلم عليا بزاف وتهلا فيا على بالي. رضا قال لك غير هكذايا. رضا محمد يا محمد عمل باللي الملك تاعكم لقاوه داخل في القضية تاع قول لي رضا يا رضا يا رضا، قول لي كان رضا يا رضا تلاقى تهلا فيه، تهلا فيه. اسمع انا وليد بلادي ما نخليش العدو، يديه، ما نخليش، ما نضغطش عليه باش يروح لصالح العدو. الانسان الذكي، يعرف. شوف الذكي ماشي اللي ينتهز الفرصة، الذكي اللي يخلق الفرص. اسمع، الذكي اللي يخلق الفرصة ماشي اللي ينتهز الفرصة، اللي يخلق الفرصة. دوك انا وليد بلادي الا لقيتو غلط ما نعلمش عليه، نجيبو غير بالعقل. لو كان نعلم عليه انا الخاسر، فهمتني؟ انا كما قلت لك contre، انا contre تاع تحرق ال drapeau، والله العظيم انا contre تحرق ال drapeau ولا تسلطوا بالله. ما نكذبش عليك، انا راح نهضر. خلاص يا اخو، انا هذا واش درت بلادي، هاي ليك وهاي ليك، هادو انتيك وانا عاجي يا اخو. انا من الاول هذا هو ال discours اللي خرجت به. بيبي لو كان نولوا في الصح، على بالي باللي ما راحش يحبوها سواء تاوعنا سواء اي شيء. قالوا لهم صح عندنا رايه وحده البيضاء. اخو انتوما شوف يا اخو، انتوما عباد، شوف ماشي نتايا، كاين عباد دوك نتايا وكي يخرج الجزيري يعاود يهبط live تاعو، ما رانيش commentaire ديالك باك ما حبيتش نهضر يا، ما حبيتش répondre لك. المهم قلت لك كاين عفايس شغل راك تشوف فيهم دوكا في les réseaux يخرجوا يمسحوا ب les drapeaux، وحده تمسح ب étoile. البارح واحد سيد يبول عليه الاعلام، راك فاهم خو؟ donc يا خو ما de préférence انا نخرج يا خو avec un discours de paix، راك شايف؟ نخرج انا كاين ناس تشوفني نخرج ب discours de paix يا خو، ما نخرجش ب discours يشعل النار. اسمح لي دقيقة، دوك انا نعرف بلي المروكي يستقبل منبطح، طحان، عابد عابد، خالد رخيص، كلش. دوك انا ندير عليه نروح نحرق les drapeaux ونحكم drapeau تاعو ونحرقو ولا ندير الطوالات. انا pour moi شي نحبط ال niveau، بصح كي نحكمو. والله راني خايف عليك يا رضا يا خو، والله راني خايف عليك. ما عليا، ما تعرفنيش، ما تخافش عليا. قسما بالله يا ماشي ما نعرفكش يا خو، ما كاش لي ما يموتش، راك شايف؟ يا خويا كاع نموتوا على بالي، بصح كاين زعما تقولي ما تعرفنيش، راك انت يا خو تاك شغلك، انت ماكش يا خو، انت ماكش précisé، انت كي تبدا تطيح complet يا لا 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 لا. خلينا رضا يا خو، والله غير ما كاش مروكي ما يكرهكش يا، كاع يكرهو. يروحوا يعطوا وناس حوج. وتاك تسمى تقول لهم هكذايا. انا ça va، كاين شوية جزائريين يحبوني، ça va. اسمع اسمع، انا تيحبني ربي ويحبوني اهلي، شتي انت كنت معاهم، حبني ولا ما تحبنيش كنت معاهم، اقسم بالله العظيم. انا نحبك يا اخو، انا نموت عليك. يا خويا ما كاش اللي راه يوكل فيا، ما كاش اللي راه يصرف عليا. انا نحبك يا اخو، انا نموت عليك رضا. قلت لي كاع يتصرفوا، قلت لي كاع يتصرفوا. كاع يكرهوك صح. انت ماكش داير زعما فئه، قال انا كاين فئة تاع ناس تكرهني، الفئة اللي تكرهني هذوك العباد اللي بزاف شغل متزمتين، راك شايف؟ شغل اللي حايبين زعما شغل الجزائر لازم نكرهوا المغاربة هذوك، oui تلقاهم يكرهوني. بصح كاين ناس normal، انت يكرهوك كاع. الحمد لله يا رب، الحمد لله. وشنو الحمد لله؟ رأيت علاش البارح مع صاحبي، رايت جبت واحد السلاح خدم مع صاحبي عنابي، عايش انا في حبي. وشنو السلاح في البلاد؟ لا لا، تاع تيك توك، تاع تيك توك. قال لي رجع، قال لي هذا المروكي، قال لي السفينة ومن انا مش عارف كنت محمد بس الله يجزاه يعني في البلاص. قلت نقول والله ريح، والله يا رائد وسع هكذا، طب طب، قال لي شوف طب صوت الله ما كاش راي. ما تهدد فيا. والله شوف المغيلك المغيلك. لا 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 رضا، السلام عليكم، تهلا في لا روحك. لا لا، ما راح لا لا، خلاص. ما راح نوريلك. ما يحبوش، يحبوا غير المشاكل العباد هادو. قلت والله بالله، قلت والله بالله صوتي بالله. راحت كاين واحد ال clavier ندخل لها نكليكي على الحفاظات اللي تحفظهم، يعني اللي تسوفغارديهم، نكليكي ندخل نسمع واش راه يهدر هذا، يعني ما راه يهدر على الفكرة ولا على السياسة ولا زعما واحد الحريه، روح وشنو كيبنوا ال signal تاع هذاك المحتوى اللي راه دايرو، فهمني؟ صدقني يا راه غير يحفظ في البلاص، يحفظ في البلاص ويتيني على من زمان حتى لشهر، فهمتني؟ المهم رائد، نعاودو نولو لموضوعنا. رائد، هذو اللي يديروا، هذو اللي يحرقوا الاعلامات، هذا عنده انفصام الشخصيه، هذا ما نحسبوش انسان. بصح على بالك هذه تاع العلامات من لحقت من ال discours اللي راك دير فيه انت par exemple، هذاك هو اللي راهو يزيد في الكره، هذاك ال discours اللي انت كيما انت، عباد مغاربة كيما انت وجزائريين كيما انت، هذوك هما العباد اللي يزيدوا يشعلوا في النار. وهذا اللي راك دير فيها انت يا سيدي. انا والله غير normal، انا كي تلقاني هنا في الاعلام هاي لك علام مغرب وعلام الجزائر وانتيك، انا جزائري و je suis fier d'être un Algérien. وانا واش راك تشوف فيا؟ صح est-ce que انت تشوف فيا نطيح للناس كيما انت تطيح كاع الناس يا خو. يعني ماشي كاع، بصح انت المشكل العالم كاع يعرفهم باللي معظمهم ماشي كاع. بصح يا اخو انت راك ماشي معظمهم، كي تقول معظم تسمى انت دوكا انت ما تلاقيتش بمغاربه رجال، ما تلاقيتش بمغاربه رجال في اوروبا. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، تنقول لك الأغلبية رائد، حق الله الأغلبية يا رائد، ماشي غير أنا هضرنا يا رائد، هما أنفسهم. بزاف يقول لك باللي حنا ما نتعاشروش، لا ما نتعاشروش. يا خو شوف انا واش راني ندير، انا ماشي نقول لك حبهم، انا اللي نقول لك بلي هذا واش راه صاري. انا في عود يا خو ما نخرج نحرق هاد الاعلام زعما exemple نروح نحرقو دقيقة بك ولا نروح نمسح به الارض. انا يا خو علاش هدايا كاين، هذا راه يمثل بالراجل باللي ماشي راجل اللي راهم عايشين في المغرب. هذا مش يمثلني انا، انت هذا الجزائر، الاعلام هذا، اسمع لي، الاعلام هذا ماهوش يمثل تبون ولا شنقريحه، يمثل كاع الجزائريين 75 45 مليون Algériens، راك فاهم؟ كيما هذا الاعلام انت كي تحرق لهم اعلامهم هذا بالراجل بالرخيص، راك شايف؟ زعما نروح على حسب تخمامك انت، بالراجل بالرخيص فيهم راك توشي له حقه، فهمت شنو نقول لك؟ شوف المنافق، انا قلت لهم كون صار اللي يحرقوا الاعلام ويصير يمثل خليك تمشي على حسابك، على حسابك نروح نحرق. ماشي ما فهمتنيش le discours هذاك، le discours انت اللي راك دير فيه ماشي نتايا غير نتا، كاين بزاف مغاربة كيما نتايا، كاين مغاربة le discours تاع الكره، le discours de haine. شبه بيا مروكي تفرين نتايا يا خو، تفرين نتايا. ولا ماشي بنو ادم نتايا يا خو، ماشي بنو ادم. 90% ما يصلحوش. يا خو انت تسمى شنو جن انت يا خو، انت جن وهما بنو ادم ولا يا خو؟ انت احنا بني ادم ولا لا؟ يا خو انت بنو ادم. اسمع عجبني شي قصير مروكي. كيفاش مروكي؟ انا نقول مروكي عادي، تربيت في Alger انا يا خو. رائد تحكي لي شوف تعمل لي البارح حكينا في البريزي هذاك اللي ذكرته لك، كيما قلت لك رائد هذاك باش تحكم على انسان كاين زوج صوالح، تهاجر معاه ولا تهاجر معاه، فهمتني؟ شكون هذا اللي ذكرته لك؟ ما هضرنا على بزاف. هذا اللي ذكرت لك السيد عبد الله، قلت لي oui صح كاين، بلا ما نقول شكون ولا نرمي الشراب باش ما يفهمش روحه. هذا علي نفهم راه دوك نتفكر دوك. انا قلت لك انت منافق، انت انسان خاطئ، دير طرفك. C'est bon c'est bon. انا خير هذا شحال دراهم، قلت لك مقول حتى دراهم، تقول عندي دراهم، الحمد لله وصافطنا على رانا شي في فرنسا، كنت نخدم خبيت وبعثت والحمد لله، فهمتني؟ المهم انا نحكي عن نفسي، انا رائد ما نحبش نقول لك ما نحبش شي، انا ما نحبش ونجي نبقى باش ندي صوالح. صح انت تحبني، انا نتكرهك، على ما تكرهك انا مثلا، علاش نتكرهك؟ نحبك صح، يقول لي نحبك يا ولدي راك تقول على ما مشيت نقول لك نحبك، انا ما قلت نحبك. نحبك انا نموت عليك صاحبي والله، نشتيك يا وقوة مهبول كاع والله يا اخو، غير قلبك كبير والله، غير انسان وليد فاهميني انت يا قسما بالله يا اخو والله ما فيك. شوف والله شوف كاع واش راك تقول وكذا، اقسم لك بالله يا اخو غير انت وليد فاميليا، normalement sportif شكوبي خاطيك كاع التمنيك هذا اللي راك فيه. رائد خاطيك انت كاع ال sujet يا اخو. رائد انا تنمي وتنمي العبيد، اسوى العبيد. صح يتناكو يا اخو، هما يحبوا يكونوا عبيد يتناكو، انت واش قودك؟ دقيقة ما مهنا في بلادنا كاين عبيد، عبيد pro، هما عبيد pro انك تجعل مع الله إلها. بصح حبيت نسقسيك يا خو، دوك نسقسيك، هما محبين يكونوا هكذا، انا كجزائري فوش راح يجيني وذني يا خو يتناكوا، هما دوك حبوا يكونوا هكذا، واش راك حابين ندير لهم انا؟ علاش انا نقعد نقود نعيشوا في حياته وربي يسهل عليه؟ ما يدنا عليش يا خو، انا علاش انايا في ال live تاعي، ما يجوش مغاربة يطيحوا لي، علاه راني مريح، علاه ما يجيش مغربي يطلع يقول لي شو هذا ولا يطيح لي بيما. هذا يسبوك، والله ما يسب، كاين 5 عباد ولا maximum قسما بالله يا امين حق المغرب ريليز. والله غير يعني يا اخو، خلوهم هذاك حراق، هذاك حراق زعما شغل هكذا يهضر معايا، زعما شغل يهضر عليا وانا والله ما درت عليه سيد يا اخو. انا زعما مع الاول حبيت نطيح respectueux، فاهم؟ قلت لهم معليش سيد il a une carrière، انسان زعما شغل ما حبي شغل ما عنديش مشكل معاه، انسان قالوا له حكاية شغل répondit له قيس ما هضر سيد. من بعد شنو؟ يا تي اصبر شوف. راني طفيت زاك مزروب، بصح الحاج خو راك vrai rapide اليوم. 10 ومن بعد انا ما تكملهاش قبل 10 زعما مقلق. وش فيها الفيستا؟ علاش اللي الا كان اما باش تشري بطاطا اللي حكم الدنيا قسما بالله غدا. مفتاح ديت معاك. شو تبعني بيان. ماشي هو خلاص بعتو يروح. رائد الو واش راك رائد؟ ça va ça va خويا عباس. راني طافي خو، كلش طافي يا اخو. نقول لك عفسه باك، شوف انا السيد هذاك فيكو جبدنا والله، شوف انا ما عنديش معاه. السيد هضر عليا في واحد فيديو، سقساه السيد عليا، هو répondا بواحد la façon مقودك، شغل مد عليا شراعي انا، راك فاهم؟ هذا ما كان. انا هذيك اللي شغل غاتني خرجت répondيت زعما باحترام، ما dépassيتش les limites، فاهم؟ هو واش دار؟ فيديو موراش يقول لهم، قال لهم انايا نهضر مع هذاك مدمن الكوكايين وحرا يعوج في فمو ويهضر في هضرات زايدة. خرجت انا مقود موراها répondيت له، راك شايف ب façon مقوده. sinon مشكل شخصي معاه ما عنديش انا يا خو. صافو صراحة انا بان كوكايين وانا اللي نبعث الرائد باطل على وليد بلادي. والاخر رائد هذا صح سلع اللي بعثها للشابه ولا لا؟ لا سلع اللي بعثها للشابه ولا لا؟ لا شابه انسان artiste انت. لا شوف والله sérieux هذاك شوف ما قريتوه، شوف ما قريتوه زعما جبتو شوف والله غير non شوف دقيقة مادام شوف مادام جبدنا دقيقة اصبر مادام جبدنا السيد هذاك شوف دقيقة هذاك باش تقول على واحد فيه وفيه لازم يجيب الدليل، لازم يكون عندك الدليل قاطع. يا اخو قذفني السيد، يا اخو قذفني يا اخو السيد، يا اخو اصبر عباك السيد وشنو انا اللي غاطني في هذاك السيد وشنو هي؟ انت زعما شغل journaliste قيمة وقامه الله يبارك وما شاء الله، ودا عندك carrière ماشي مشكل كاع، الله يحفظك ربي يكمل لك دام انت، ربي يعاونك في حياتك. parce que علاش؟ المشكل تاعو ماشي معايا انايا، المشكل تاعو عنده مشكل راهو يأدي فيه عفسه او يشوف فيها هو normal، انا ما ن critiquer ما نهضرهاش. المشكل انه جا واحد السيد ما بصح انت كي تهضر عليا انا وانت ما تعرفنيش تقول لهم تسرب مدرسي، علاش انا قريت انا ثاني نجبد لك ديبلوم، انت نقدر نبعث لك في privé وتشوف. قريت سياسة ما قال non، وعلاش هو قرا سياسة؟ قرا في l'ITFC، قرا journalisme هو يا خو، قرا journalisme صحافة. واش قرا يا وشنو ما نعرفش l'ITFC حومتي انا هذيك بلاصة يا معليش معليش هو قاري صح ماشي مشكل، هو قاري. جالي السيد قالوا شو رائد هذا؟ قالوا اه، قالوا جبت ورقة وستيلو، جبد ورقة وستيلو منو sérieux جبد، قالوا marqué هذا رائد واسمه، عطالو واحد الاسم طاق طاق، راك شايف؟ السيد جبد ورقة وستيلو بدا يكتب، ايا وانا قعدت مشوكي قلت هذا ربو sérieux، قال له هذا رائد وهراني الاصل، قالوا هذا ساكن في وهران، قالوا هذا ماشي algérois وهراني. انت يا ربك رضا نجي لك انا يقولوا لك رائد واش من ولاية، تقول نجي انا نقول لك ورا رضا انا وهراني، تامني؟ ما تهبلنيش يا اخو. سيد قالوا هذا وهراني كمل يكتب فيها. بصح انت يا راك مشهور مادام هضر عليك امين ولا مشهور على هضرش ماشي، ما انا ما يهضر عليا ولا ما يهضرش عليا ما قودنيش. المشكل وين راه؟ سيد قالوا هذا وهراني بدا يكتب فيها ماشي مشكل كتبها، ومن بعد واش قالوا؟ قالوا هذا السيد يسكن في نونتيري، هيا ماشي باين بلي كان بالي كان يهضر، قالوا امين ملي تسكن في نونتير، قالوا اه هيا خلاص ماركا نونتير. ومن بعد واش قالوا؟ هذاك السيد واش يقولوا؟ قالوا هذا رائد كي piratéنا له واتساب لقينا عنده بطاقة مخزني. امين ملي زعما خش الله هذا هذيك تاع journaliste بطاقة مخزني، كيفاش هادي؟ راك شايف؟ زعما شغل وكتبها، قالوا وضحها لي، قالوا بطاقة مخزني، oui الله يبارك. يا اخو انت انسان journaliste الله يبارك ما شاء الله كدا، يا اخو مع فائق احترامي ليه، بصح شغل جاز كعبة مع انسان كعبة عليه، راك فاهم؟ والمشكل وين راه؟ المشكل وين راه اللي غاضتني كاع، انه دعا عليا عبسة ما يعرفنيش كاع السيد، والله ما سبيتو، شغل مع الاول خرجت نهضر عليه باحترام، راك شايف؟ شغل répondيت له قيس ما هضر هو عليا يروح يعنق هذاك السمين في المغرب ويرقد معاه، répondيت له غير قيس هذاك، باش قالوا ما انايا نهضر مع vagabond حراق كيما هذاك. مدمن الكوكايين. شتني انت شميت معايا، خرجت معايا، شتني انت واش مجوز في حياتي؟ ها تسمى parce que انا حرقت تسمى انا vagabond. تقود انت عشت خير منك. انا جال هادي اللي غاتني. تساو شنو باش نكونوا corrects قدام غاربه وقدام جزائريين. انا le mec هو كشخص انا je le respecte، عندي ما عنديش معاه، راك شايف، ما عندي والو معاه، وماشي مانيش نقولها لك par خوف. انا نحب وليد بلادي نعطي له قدره، شايف، لو كان قادرني هو نقادرو، بصح ماشي مشكل يقعد انسان، يقعد جزيري كيما انا، واحتراماتنا ليه، ولا غلطنا معاه يسمح لنا، وهذا ما كان يقعد journaliste ما شاء الله، ربي يوفقه ان شاء الله في sa carrière. لا، عنده فصاحة اللسان خويا العزيز. معليش يا اخو، حنايا ماشي مشكل يا يعني ما نكذبوش على بعضنا. شوف ال journaliste الجزائري. انا شوف، انا ماشي journaliste، بصح والله ما تجوزني كعبه يا رضا. انا ماشي journaliste، بصح انا ماكش اللي تجوزني كعبه. انا ما تقدرش تجي لي هكا تجوزني كعبه، انا ما نجوزش كعبه. هذا واش نقول لك. انا والله ما نجوز كعبه. انا والله ما يجي كافي، انا والله ما يجي كافي ساكن ما على باليش وين، انايا تحت الارض، يجي connexion ما عندوش باش يخلصها، يجي يقول لي ابدا تماركي، نجبد ورقة وستيلو نبدا نماركي. خو راك سمع كاش كيفاش كاع رضا. كاش كيفاش رائد انت d'origine كعبه بلا ما يكعبوا. شوف يعني كي تهضر على جيجل انت مقود، جيجل شبح لها العاصمه، شبح لها ورانا ساسكي، مقود رائد. تهضر على جيجل، جيجل شبح العاصمه. يا اخو ما درتش عليه هو كانسان ولا على جيجل يا اخو، شوف بلي كثير ماشي سيد، ماشي امين اللي سيد اللي كان يهضر معاه يمد له بصح des fausses informations. سيد جاب ورقة وسيلو يكتب. يا اخو انت journaliste وما تكون à la hauteur تاع هذيك الحاجة اللي كدير فيها، ما يجيش واحد كافي يجوزك كعبه وانت تجبد ورقة و stylo. En même temps انت ما تعرفنيش يا خو، انت كيفاش تقول لهم انسان vagabond ساحر راك تصرف مدرسي، قصرت معايا تعرفني. شوف رائد، على بالك دوك tellement يجوك تهديدات، يجوك اعاقات، يجوك العراقيل، ومن بعد خلاص تولي consommer. يا اخو انا شوف، انا السيد يا اخو حبيت نفهمك، انا السيد ما سبيتوش، انا السيد هو سقساه واحد الانسان جبدني هو كيهضر عليا، قال لهم يروح يعنق هذاك النقش ويروح يرقد معاه، شو هذاك الشاذ الجنسي يعنقو ويرقد معاه. انا ماشي شرموطه باش تهضر عليا هكذا. حاجة الاولى خرجت ريبونديت له قيس هذيك، هو واش دار؟ جيت في هذاك ال live بارطاجاو لي، دخلت لقيت سيدي يهضر عليا، هو كي الكعبة بدا يقول له اكتب، بدا يكتب، فاهم؟ هذه اللي غاتني. ومن بعد normal ماشي مشكل يا اخو، normal يقعد وليد بلادي وعادي جدا يا والله، كنت حاب vraiment نضارب معاه يا. رائد في نادر رائد، شفت راه سعد الله يبارك فيها، فيه السلام، فيه السلام وفيها الكتب. تا يا اخو حبيت نسقسيك انا علاش يا اخو، انا علاش انا حبيت نسقسيك question وحده برك وريبو. علاش انا كي ندير live، علاش انا كي ندير live هكذا ويجوا معايا مغاربه، واحد ما طيح لي بيما commentaire، ما كاش commentaire مقود، هم les commentaires لما يطيحوا كاع ما يطيحوا لك لي. راك تحشيلهم يا اخو. مانيش نحشيلهم، انا جاي هكذا يا اخو، انا جاي هكذا. كاين نية وكاين مغفل، مرة في مغفل حاشا اللي ما يستنى. يا ودي خلينا يا اخو، انتوما شوف نقول لك حاجه، شوف les commentaires واحد ما يطيح لي ليا يا اخو، كان طلع واحد ما يطيح لي ليا، خاطيني بس انا ما نطيحش للناس. بلي انا رحمه رحمه خلاص رحمه الموحد. رحمه ربحت في العبادة ما تفتحش، رحمه ربحت في العبادة. علاش؟ قالت لي كيفاش، قالت لي ويسب فيا وانت طالع معاه انت مقوده، قلت لها. ايه تبع bien. شوف والله اللي هو ربي، شوف والله اللي هو ربي، شوف غير c'est bon صارت بيني وبينها حكه وحبست تما. واحد ال live تاع واحد سيد واسمو والله ما على بالي، جاي معارض مغربي، بارطاجاو لي ال live ديالو، طلعت شوف دخلت والله ما شفتها بلي راهي تما، قاعد نسمع واش هو يحكي السيد، قلت له اصبر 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 اصبر، وهادي نسيتها كاع حتى سمعت la voix تاعها، قلت واش قريتها. يا رائد يا وليد كدا يا وليد كدا يا وليد كدا، روحي روح كدا وكدا وكدا، بلي يما تدخل طيح لي بيما مقود انت يا خو. علاش يا خو؟ انا ما خلاص صارت بيني وبينها حكه وجازت، شو خلاص انا ما درتلهاش حساب، صاي انت جي انت تبدا طيحي لي بيما قود انت يا خو. هي شوف هي قلبها ابيض، بصح وشنو عندها la force بزاف، وانا ما نكذبش عليك، انا ما نتكلم معارضة ماشي هكذا التقيا، المراة مهما تكون. يا خو انت جزائري، انت شوف انت جزائري، انت جزائري، لو كان تخرج وتقول المراة الجزائرية عاهره انت ماشي جزائري ومسق لك في وجهك. بصح هي كي تخرج هي مغربية تقول المراة المغربية عاهره، هي خامجه، هي اللي خامجه ماشي المراة. parce que علاش؟ لو كان جيتي مغربية حره ما تقوليش ما تسبيش بنات بلادك، ولو كان تكون صح. لو كان جيتي مغربية حره لو كان راكي كيما الامارات والبرازيل. لا لا non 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 ما تسبش يا خو، والله ما تسب يا خو. تايلاندا ايه عندك الحق يا خو، ما تسبش بنات بلادك خو. شوف تقدر شوف تنتقد، شوف ننتقد فئة، بصح ما نقولش على بنات بلادي فيهم كاع خامجات كيما هي دير. هي تقول لك بنات بلادي كاع فيه، انت مغربية تقولي على بنات المغرب كاع خامجات، انت جزائرية كان تخرج جزائرية تسمع جزائرية تقول لك بنات بلادي كاع فيهم، ماشي تطيح لها بيما تقول انت. رئيس نعرفها انا رحمه، شوف رحمه ما شاء الله قارية وعندها فوق الشباب وتخدم عند روحها. طيح مليح هذيك يا خو، هذه قارية في التطيح. شوف هي يا خونا ما بصح طفله يا خو، عباك بلي هادو من العباد كاع وشنو. شوف سوا هذاك امين مليط سوا هادي يا خو ما داير لهم والو. هادي المليط قاطع، انت قلت لك راك دخلت العالمية مادام كلاشيك امين مليط، كنا انا نفرح كلاشيك العالمية يا خو. يا خو ما نسحقش كلاشينيس. شوف يا خو والله شوف تبعني. انا اللوم مليط يكلاشيك قليط كيما نتايا يا امين يا مليط. واشي يا زبي، واشي يا زبي، واش حاب نبدا ندخل معاك في clash؟ شبيك يا خو؟ شو يا خو؟ انا ما يجيش كعبه يجبد لي ورقة ويقول لي جبد ورقة وستيلو ونبدا نكتب، راك فاهم؟ انا هذاك يكلاشيني ما عندي ما ندير به يا خو، فاهم؟ انا ما يجيش كعبه يقول لي جبد ورقة وستيلو ونقعد كي الكعبة نكتب 700 يشوفوا فيا نجوز clavier كعبه. انا كي جبت passeport ديالي وحطيته بينت لكم باللي انت كعبه، جبت ورقة وستيلو بديت تكتب، نيك القراية اللي قريتها اخو. اسد الاطلس، اسد الاطلس، اسد الاطلس، روح رجع. حسن والله غير انتيك حسن يا اخو، والله غير الناس ملاح. حسن خبط صاحبه في دراهم وهرب وخلى مرته وصاحبه جالو مرته. حسن حسين ايوه سمعت بها القصة ولا لا؟ ما نعرفهاش، نطيعو. لا كبر كيما هذا مولا ما يطلعش معايا يقول لك راه يضرب في الجزائر. اسمع اسد الاطلس، روح اسمع الاخبار الاخيرة زيدوا. والله غير يا اخو، والله غير يا اخو، شوف ما انا شوف انا ما نعرفه، انا عارف واش تالي، والله غير رحت ليه دار لي هكذا يا اخو. كان يجي لعندي هذا كان يطول فيه هذا.